وي السلام عليكم. ان شاء الله راكم تكونوا بيان. دوك نروحو لكم لي بري تاع لي ميكسور، لي برا ميكسور. عندنا بليزيور مارك، بليزيور موديل. نبداو لكم من موا لو بلوس. كاين بسم الله هذا لو موديل سايونا داير 158 158 الف، موديل عادي. يدو منو دي كليون اللي يقولك تحب حاجه سامبل هكا، لي زيتيديون يوتيوب يخدم عادي ما شاء الله. داير 158 الف. هاي لا بواط تاعو 158. مرحبا بكم. كذلك عندنا دوترو موديل. هذا سايونا 158. كاين هذا الموديل داير 220. كذلك سايونا جاي اينوكس سايونا. نذكركم هذا شحال فيه من الواط فيه 150 واط هذا المومون. كاين هذا الموديل هكا فيه 300 واط سايونا، كذلك موديل شباب اينوكس سايونا داير 220. هاو لي بري تاعو 220 الف. برا ميكسور سايونا. فيه هذا الطاس ضربوا فيها كانوا هكا سوب ولا الفاكهه ولا. في هذه البلاستيكات تاعو تستعملوها كوفر تكوفروا بها هنايا بمثال هكا تكون حاجه تسطروها. ما تستعملوها كجور دو فونتوز من تحت. باغ تحطوا الطاس هكا فوق البوطاجي ولا حاجه، ما يبقاش يلعب بكم صافي تفيكس. هذه جايه فونتوز جور دو فونتوز، هذا 220,000. كذلك كاين بوش هذا 364 الف. سلوفينيا لوريجينال، هاي مكتوبه هنا الروله ماد ان سلوفينيا، ها هي 364 الف. فيه 400 واط. ها هو لو موديل 364. مرحبا بكم. 364 الف. كذلك مورا براون دوك نروحو لكم لا سويت. كاين هذا بيكو فيها ميكسور تاع خضره فاكهه، اللام تاعو قاطع ما شاء الله بلو بويسون. هذا فيه 600 واط في ميكسور. وفيه هذه البلا تاع لا بيري سبيسيال لا بيري، تخيلوا لكم لا بيري ما شاء الله. هذا داير 564 الف 546 الف 546 الف. ها هو الموديل سوبي لا بيري 546 الف. مرحبا بكم. كذلك هذا فيما يخص بيكو. دونك نروحو لكم من الدوزيام موديل تاع بيكو ميكسور 500 برا تاع لا بيري داير 416 فيه 600 واط توجور 600 600 صافي ما شاء الله قادر. ها هو الموديل 416 الف. مرحبا بكم. هذا بيكو. كذلك كاين كانود هذا لوريجينال، كانود لوريجينال. هذا كانود داير 780 باقي الحبه الاخيره. هذا سي لو فري انجليز تاع الانجليز انجلترا. كانود داير 780. هاي لا بواط تاعو. مرحبا بكم. هاي لا بواط تاع كانود. ها هي يس الانجليز. ها هو الموديل سوليد ما شاء الله. فيه 600 واط 600 واط كانود فيه 600 واط. مرحبا بكم. جايب الطاس تاعو هنا فيه 3 لام سي با 2 3 لام. مرحبا بكم. بيكو فيه 2 لام قاطعين. كاين كذلك براون المون، براون داير 662 براون المون. فوالا لا سوليد تاعو ما شاء الله. هذا جاي بلاستيك. ها هو الموديل. هذا براون المون. ها هو الموديل نقدروا نشوفوا بنا. مرحبا بكم. هاي لابواط تاعو كما راكم تشوفوا فيها. موديل ما شاء الله يدو منو لي كليون بزاف، باسكو معروفه الالمان براون تخدم ميم لي برودوي تاعها ما شاء الله شابين صادقين ولا مشكل. راه الناس طول تعرفها. هاي لابواط تاعو. فوالا جي طاس سوليد ما شاء الله. الله يعاون فيه 650 واط. راهي داخل الافيشي ماشي برا. 650 واط. مرحبا بكم. لو بري تاعو 662 662 الف. مرحبا. كاين سوناشي هذا اينوكس داير 360 الف. مرحبا بكم. 360. مرحبا بكم اينوكس. فوالا كما راكم تشوفوا فيه. ها هو الموديل فيه 300 واط. هاي لابواط تاعو. وكاين هذا لو موديل هكا لو بري تاعو 320. هذا 28 الف. سوناشي توجور ما شاء الله. كذلك كاين هذا الموديل مولينكس فرونسي هذا الاوريجينال. فيه ان ميكسور وفيه برا تاع لا بيري. الميلي بياس تاعو يختلفوا، كاين خشينه كاين رقيقه. داير 520,000. هاي لا بواط تاعو فيه 8 فونكسيون 3 اكسسوار. فيه هذه وهذه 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 350 واط ماد ان فرونس. مرحبا بكم.
كذلك كاين هذو اللي برا وحدهم هكا تاع 95000، هكا 95000، هذا 87000، كاين هذا 87000. هذو لي موديل اللي باقيين لنا مقاولناش، كانوا بزاف وكملوا. كما راكم تشوفوا مولينكس. كاين هذا مولينكس كذلك، هذا موديل اينوكس فرونسي داير 455 455000. مرحبا بكم، فرونسي في 450 واط. كاين هذا مولينكس فان بلاستيك فرونسي داير 400 في 450 واط داير 430000. هذا مولينكس فرونسي، هذا فيه 350 واط وهذا 450، صافي لا ديفيرونس بيناتهم 100 واط. هذا داير 450 وهذا 455 بيناتهم 5000. هذا مولينكس فرونسي فيه 450 واط داير 450 من 450000 موديل شباب. كاين هذا كذلك مولينكس 575000 فيه 450 واط موديل ما شاء الله في 2 فيتاس. كذلك كاين هادو منا، هذا مولينكس فيها مبرا ميكسور وفيه طاس وفيه هذا ميني اشوار تاع اللحم تاع كوكب بصل طوماطيش ما شاء الله. كذلك كاين هذا بوش سي لا ميور، هذا نذكركم فيه دو زونا لو بري تاعو 588000 موديل فرونسي فيه 450 واط مولينكس. كذلك كاين هذا بوش ما شاء الله لا حول ولا قوة الا الموديل ما شاء الله. فوالا كما راكم تشوفوا فيه 750 واط 750 واط 750 واط اينوكس. جاي طاس تاعو معاه، هاي لا بواط تاعو. بوش لوريجينال 750 واط داير 1,027,000. لو بري تاعو سي فري سخون مي حاجه ما شاء الله ما فيهاش هضره نقاش. وكاين المواشر اللي موش لحق على ذا، كاين اللي واحد ما يكلفش روحو، كاين مولينكس 7 قينيتو هذا بوش. كذلك كاين هذا موديل بلاك ديكور اوريجينال كذلك داير 780,000 فيه 1000 واط 1000 واط ما شاء الله 1000 واط بلاك ديكور. هاي لابواط تاعو ريالهم يشوفوها بيان داير 780. مرحبا بكم. كاين هذا مولينكس برا فرونسي، هاي لابواط تاعو هاهما كرافي فرونسي مات ان فرونس فيه 350 واط داير 350,000 ما شاء الله. كاين هذا كذلك سب داير 455 فيه 450 واط سي فرونسي. هذا اصبر نجيب لهم لابواط، هاي لابواط تاعو وهذا هاي لابواط تاعو. هذا فرونسي 450 واط اينوكس داير 455 وهذا بلاستيك داير 360 سب. كذلك كاين هذا بوش لوريجينال في 400 واط داير 696,000. مرحبا بكم. كذلك كاين هذا لو موديل من هنايا نكملو من لاسويت منا. كاين هذا كانود لوريجينال داير 845,000 فيه تاع لا بريسبيري كما راكم تشوفوا، وفيه هكا ميكسور وفيه الطاس تاعو باليد. كانود هذا لوريجينال تاع الانجليز 845,000. كاين هذا بلاك ديكور توجور فيها ميكسور تاع لا سوب خضراء وفيه ميني اشوار تاع بصل طوماطيش كاوكاو داير 595,000. مرحبا بكم. كاين كذلك هذا بيكو فيه ميني اشوار بيكو هذا فيه ميني اشوار تاع بصل طوماطيش لحميتو، فيه ليبرا تاع فوي كما كنتو موسكوتشو ما فيه الفوي فيه باتور، وفيه ميكسور داير 760 موديل ما شاء الله فيه 750 واط. مرحبا بكم. كذلك كاين سوناشي هذا فيه ميكسور وفيه ميني اشوار وفيه باتور. مرحبا بكم 504,000. مرحبا بكم موديل ما شاء الله فرونسي. كذلك كاين هذا لو موديل هكا كما راكم تشوفوا فيه سوناشي فيه ميكسور وفيه تاع لا بيوري تاع فوي تاع مسكوتشو بيض وفيه الطاس تاعو كومبلي كيما راه سوناشي. لو بري تاعو 432. هاي لا بواط وريهم يشوفوها 432 كما راكم تشوفوا. مرحبا بكم اوريجينال. كذلك كاين هذا بوش داير 495,000 باتو ميكسور اوريجينال 450 واط داير 495. كاين هذا 585 هذا اينوكس بلاستيك وهذا اينوكس 450 واط 450 واط بلاستيك 495 اينوكس 585. مرحبا بكم. كاين هذا كذلك بوش ما شاء الله داير فيه 450 400 واط هاي مكرافيا بوش 636,000. هذا شافيه فيه برا اينوكس وبرا بلاستيك يجوا فيه للزوج بوش هذا. كاين هذا مولينكس 575,000 فرونسي
كاين هذا مولينكس 450 الف فرنسي كذلك 450 واط 450. هذا مولينكس اينوكس داير 450 ميل. هذا سي بون نسيتهم لهم ماما كانوا نسيتهم لهم. كاين هذو منا هذا بومان داير 240 ميل. مرحبا بكم باقي الاخير 240 بومان. سوناشي هذا الاورانج بقى فيه غير الاورانج كان فيه الروز كمل 350. هذا النواري بلون سوناشي 250 ميل. مرحبا بكم. كاين هذا 158. نورمالمون هذو هما دي ميكسو اللي راهم ديسپونيبل. نقول لكم السلام عليكم الى فيديو اخر.